Ganache montée chocolat au lait. تبعوا معايا la recette. نحتاجو 200 غرام chocolat au lait، نقصوها des cubes صغار، نضيفو عليها من 380 مليلتر كريمة سائله. النصف الاول نغليه ونحطوه فوق الشوكولا تاعنا ونخلطوها باه تذوب لنا مليح. اذا ما ذابت لكمش مليح تقدروا تستعملوا bain-marie باه تكملوا تذوبوها. لازم تتحصلوا على هذا القوام، يعني هاد liquide ولا brillance هديه. من بعد نجيو نضيفوا عليها نصف اللي بقى، 190 مليلتر اللي بقات من الكريمه، نضيفوه بارد ونكملوا نخلطوا مليح. اذا ما تخلط لكمش كيف كيف، شفتوا بقاو des granules، تقدروا تستعملوا le bras mixeur يعطيكم نتيجة احسن. نغطيوها papier film en contact، نخليوها ليلة كاملة في الفريجيدار، يعني 12 ساعه، mais اذا كنتم مزروبين تقدروا تخليوها 6 سوايع فقط. لهنا من بعد ما باتت ليلة كاملة في الفريجيدار، شوفوا كيفاه يخرج لكم، يعني يخرج جامد مليح. اذا درتوا هذه الحركة بالمغرف راح تعرفوا بلي الغاناش تاعكم ناجح 100%. طلعوه بال batteur ولا في ال pétrin تاعكم، من درجة la vitesse يكون ضعيف حتى لدرجة عالية، غير ما تتبدل لكم la couleur تاع الغاناش وتتحصلوا على كريم تكون حاكمة روحها، c'est bon، طفيو ال batteur، sinon كون تبقاو تضربوا راح يتقال لكم ياسر. et voilà.